تحديات. واحنا نسوي. وتسوون عليهن، اللي يفوز شنو اله؟ جائزة. واللي يخسر؟ العقاب. وشكرا على ال1000 مشترك. قووا دعمكم على مود نستمر بالفيديوهات الطويلة وبالفيديوهات القصيرة، ويلا نبدأ. ورجعنا لكم باول تحدي. التحدي الاول شنو هو؟ راح نفتح ترتيب الكلاسات. اي، راح نفتح ال timer. من الدولة؟ الدقائق، الثواني، واللي يصفطهن اسرع واحد هو يفوز. حجر ومقص. لا، العب انت اول واحد. يلا. خل اقول لك، من اقول لك يلا رجعها، من اقول لك يلا وروح. كم دقيقة؟ ثواني، 4 ثواني. أوه، 4. هاي بقور 4 ثواني، احفظها مالتك. ايش قد؟ 4 ثواني. 4 ثواني. تفضل، هسه انت بسرعة حتى تفوزين انت. يلا، واحد، لا، خليها اعادة تعيين. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. تدري منو فاز؟ إيه. فضة. كم ثواني؟ ثلاثة، أربعة إلا شوية. فضة، هسه فضة فازت الجولة الأولى. أعطيك الجائزة؟ لا، الجولات الجاية. أعطيك الجائزة؟ الجائزة مال فضة تويكس، هات. إعادة تعيين. تحديات بعد هواية، بعد هواي شغلات. إيه. بعد خمس جولات، ستة. يلا، هسه فضة تاكل. بين ما تاكل فضة، شكرا على دعم على 1000. شكرا على 1000 مشترك. ما قصرتوا ويانا. ان شاء الله التحدي الجاي 5000. ف وصلونا يمكن ناسي. شنو هو؟ لا، ما ناسي، لا. like واشتراك، وصلونا لل5000 بسرعة. يلا فضة، يلا. يلا بسرعة، انت ناسي يمكن شيء، يمكن ناسي. شنو هو؟ لا. شنو هو؟ قول قول. العقاب. صديق، العقاب مال باقر. لا، ما كان. شنو؟ اكليها، ما تردينها؟ نروح نسوي العقاب مال باقر. عقاب مال باقر او العقاب مال كل الجولات هو يوقف على رجل وحده لمدة 30 صعب ترى. ها؟ صعبة. لا، مو صعبة، لمدة 30 ثانية. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. بعد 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 بعد، 30 ثانية قليلة كلش. محمد، محمد، يلا، ما بقى شيء. راح اقع. ما بقى شيء، 10 ثواني، 10 ثواني. دقيقة متوقع. 10 ثواني، يلا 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 يلا. راح اقع طالك. خلصت خلصت، يلا ننزل. أول هسه وين تحدي. نروح؟ للجولة ثانية. يلا. يلا امشوا. احنا بالجولة ثانية. الجولة الثانية شنو هي؟ رتب عرفتوها ولا لا؟ الكلاسات. ترتيب نفس ما كان بالبداية، شلون صار؟ صدقين غشاشة. راح ابدي. زين بس. اللي يسوي اول واحد هو شنو؟ هو يفوز والثاني بس واحد. يتعاقب. واحد واحد. لا، اثنيناتكم سويا. راح احسب وقبل تعدون. يلا، واحد، لا، رجعين رجعين رجعين. طيب. سديهن. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، ابدي. فضل بسرعة، يلا فضل، اثنين اثنين. يلا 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 يلا. باقر خلص، باقر خلص، باقر فاز، باقر وحدة. فاز. ما قلت وحدة. هاي وين؟ لا، هاي انت قلت ما ما قلت لكم انا فزت عدد باقي. الجولة الأولى الفضة فازت، والجولة الثانية باقر فاز. يلا يلا. باقر باقر باقر، راح اعطيك. جيب جيب، لا وقعت. فازوا. وقعت بالقاع. هاي اوزمون باقر للجولة الأولى، وفضة إلها عقاب. ترى هو من انا اكلت من لا. اي عادي. لا والله. جيب مالاتك. هسه روحوا العقاب خذونا. نروح نعاقبها؟ لا، اكل اكل بعدك، اكل اكل اكل. like، اشتراك. ايش قد هسه احنا قناتنا؟ 1190، يمكن 1190. اشتركوا لنا هواي حتى نستمر بعد. ها فضة؟ انت عرفت. يلا يلا، بعد عندك شنو؟ اكل بعد؟ لا. ما تريد؟ نروح العقاب فضة. يلا فضة. عقاب مال فضة من الجولة الثانية، من نحسب لك لثلاثة تبدين. واحد، اثنين، ثلاثة. هسه وصلنا للجولة ثالثة. الجولة الثالثة راح تصير انه رتبهن نفس الجولة. ترتيب، بس ما راح نعد بال timer، انا راح احسب، okay؟ انت اول شيء وفضة ثاني شيء، بس فضة ايش راح نشيل من عندها؟ راح نشيل من عندها واحد. ليش؟ مو هي صغيرة. يلا. ها، هسه انت تبدا اول واحد؟ ابدي، راح احسب اني. واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. واحد، اثنين، لا، ثلاثة، أربعة، أربعة، أربعة والله. لا لا، عيد عيد. أربعة. عيد عيد. هيا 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 هيا، أربعة. هسه أنت أربعة، فضة. 3 مرات، 3. أربعة. ما حسبت بعد. مو وقفت أني، وقفت عبالي خلصتهن، ما جت. أربعة. هسه المن؟ فضة. يلا، هسه تشيلنا من عندك واحد، هذا واحد برا. حطيهن هيجي بسرعة فضة حتى تفوزين. واحد، اثنين، لا بعد بعدين، مو هسه، خلي احسب لي ثلاثة وبعدين نبدي، okay؟ شوف بسرعة مرة. واحد، اثنين، ثلاثة، بلشي. واحد، اثنين، ثلاثة، ثلاثة. انت 3. انت أربعة. زين. أربعة، مو الآن وقفت. أربعة. جيب مثلي. لا زين. لا لا، انت مو انت لين صغيرة. هسه من فاز؟ انا. لا، فضة. شلون؟ ترى انا 3. بس من الفاز؟ انا. فضة. خليك انا. انا اقول فضة. ايش راح نعطي الفضة؟ كاكاو. راح نعطي الفضة كاكاو. يلا اكل الجائزة مالتك وخلي بقول يقوم يتعاقب. يلا. ولا كل اشياء اسوي. شو تسوي؟ بس عاد هذا شو اسمه العقاب. ايه؟ اسويه صحيح. يلا قوم لعب. يلا خل تاكل فضة، خل تاكل فضة. يلا. خلي تاكل شوية ونقوم نسوي العقاب مالتك، واليوم انت بس طيب. عقاب. ذوق. طيب هاك. لا تعطي ذاك الوقت. هاي لك. لا تجي تقول اعطوني. شنو؟ لا ما اريد. ما بس لك. على الحليب وعلى شو اسمه. هي بعدك هواي شغلات. إيه. بس ان كلهم فضة راح تفوز. بس هي فضة اثنين ولا اثنين مو؟ ثلاثة واحد. هاي ثلاثة واحد. هسه شنو؟ فضة فازت عليك مرتين. نقوم نسوي عقابك؟ يلا بتركي. يلا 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 بسرعة بسرعة قوم عقاب. عقاب مال باقر مال الجولة الثانية اللي هو الثالثة اللي هو خسرها. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. 30 ثانية. ظل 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 ظل. ماكو بعد. بعد 20 ثانية يلا. غير تخلص والله رجلي قامت توجعني. توك وقفت. انت بالجولة الأولى غير هسه هم روحي دخش، وبالجولة الثانية هم غشيت. ما غشيت والله غشيت. راح يتعاركون، راح يتعاركون. لا انت غشيت، تغش. والله ما غشيت. تغش، ولا تغش. تلزم رجلينك. خلاص. يلا خلاص. رجعنا لكم بيا جولة الرابعة. الرابعة. الجولة الرابعة لا يم الكلاصات ولا يم كل شيء. بعد شنو؟ الكلاصات راح نسوي؟ روحين. ايش راح نسوي الجولة الرابعة؟ الرابعة شنو؟ تحدي حجرة ورقة مقص. الرابعة. على كم مرة؟ من أول مرة. من أول مرة. ها. تعال. ماكو زعل. ايه. ما تزعلي وانت ما تزعل. انا لا والله انا الزم رجلي مثل ما الزم رجلي. لا لا. والله؟ اي من تتعاقبين هي تلزمين رجلك. يلا. هسه انت فكر بالفوز، عيد العقاب. واحد. اثنين. ابدوا يلا. حجرة ورقة مقص. هاي يا مرة فضلت تفوز، الثالثة. ماكو هيك، قلت لك اليوم ما تفوز. رابعة. الثالثة لا، الأولى، الثانية هو فازها. مو الأولى. الثانية. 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 هسه نعطيك جائزة. شنو الترتيب؟ لا ما اعطيك الترتيب. نعطيك نمبر 1. بسرعة فضك ليها حتى نروح للجولة. حتى نروح نعاقب باخر ونروح للجولة. لا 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 لا. شنو؟ أنا بالجولة الأولى ما ذكرت شباب بالعقاب. اي والله نسيته، لو ما تذكرني كان عرفته. اعطيني اياها، اعطيني اياها، خليني اسوي. إذا تحبون هيك تحديات اكتبوا لنا بال تعليقات. ونسوي لكم هيك. بس شوية like، اشتراك، مو بس تباوع. like، اشتراك. وطبعا هذا الفيديو سويناه لان العالم هواي طلبوا من عندنا فيديو طويل، لان صار لنا يمكن شهر ما ناشرين فيديو طويل، شهر يمكن. وايد. وطلبتوا من عندنا بالتعليقات مال الفيديوهات القصيرة، فشنو سوينا لكم؟ فيديو طويل. وبعد راح نستمر بالفيديوهات الطويلة وبالفيديوهات القصيرة. كم دقيقة؟ ها؟ ايش كم دقيقة؟ شنو ايش كم دقيقة؟ فيديو. الفيديو هذا؟ إيه؟ هذا ما ادري ايش قد يصير. هيك. هسه قوم قوم، لا قوم إيه. لا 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 لا، ما أعقب. تردين؟ لا، بعد ما أريد. ما تردين؟ يلا قوم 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 عقاب، قوم عقاب. قهوة، لا لا. عقاب باقر الرابع يمكن ولا الثالث؟ الثالث. ثالث. ثالث عقاب الباقر. فضلت تعاقبت مرة واحدة. يلا خل اصور بس رجلك. يلا واحد، اثنين، ثلاثة، ابدي. لا تنزل، لا تنزل، لا تنزل. لا لا. لا تنزل، لا تنزل. يلا انت حاضر حاضر بين ما باقر يكمل عقابه. بعد كل عقاب منه هيك. بس عاد في دوت. الفيديو جاي، هذا بعد كم ثانية. يلا كم ثانية؟ يا جولة الخامسة. الجولة الخامسة عبارة عن ورقتين، ورقة مكتوب بها جائزة وورقة مكتوب بها عقاب. بفضل ايش سوت. تاخذ الجائزة، تاخذ جائزة، تاخذ شغلة من ذني. هو يختار. عقاب تتعاقب. إيه. حتى ما يصير اكو غش. اعطيني شو اسمه واحد فضة glass احط بيه ذني. خل اطبقهن. كل واحد بورقة، كل واحد بورقة. اطبقهن هيك. لا مو كل وحده بواحد. لازم. هاي هنا. لازم الخضة. الخضة اوقفي. الخضة ذني هنا اثنيناتهن هذني. اختاري بدون ما تباوعي، مدي ايدك واسحبي. مدي ايدك واسحبي. لا تباوعي. لا تباع، لا تشوفيها، لا تشوفيها، لا تشوفيها، اسحب. لا تفتحيها، انت راح افتحها. اقراها، ايش عندك؟ عقاب. فضل ايش عندك؟ جائزة. راح نعطيك. جائزة. راح نعطيها. جائزة. انت اليوم ما تنقدرين. بقوري خطية. هذا عقاب. يمكن الخامس، مو الخامس؟ ما فاز اليوم، ما فاز خطية بس مرة واحدة. شطيش فضة. والله الا بالجائزة. هاك. فيديوهات الباقية. bounty. حلو. bounty bounty هسه. لا فوز بالعقابات الفيديو. بالعقابات بالعقابات، لا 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 ما في جائزة. بالعقابات. يلا فضل، يلا فضل، بسرعة بسرعة بسرعة. كتبوا لنا بالتعليقات شو نسوي على الفيديوهات. الفيديو الجاي انا اقول نفس الفكرة بس على اكل المطاعم، شو تقولون؟ إيه. قولوا لنا تعليقات كتبوا لنا بالتعليقات يعجبكم هذا الفيديو. اذا عجبكم الفيديو هم اكتبوا لنا بالتعليقات، اكتبوا لنا الفيديو الجاي نسوي من اكل المطاعم مو حلويات يعني، حتى نسويه وننشر لكم اياه، مو صح؟ ليش؟ كله ضايج. ليش؟ ضايج. ليش ضايج؟ ابكي. ما حاط like. ابكي. وما حاط اشتراك. ابكي. ليش؟ ابكي. لا ما ابكي. ابكي. لا ما ابكي. ليش ما تبكي؟ ما ابكي. الرجال ما يبكي صح مو؟ ايه. انت فضة تبكين؟ لا ايه. ما تبكي فضة. النسوان عكس. يلا نروح العقاب؟ ايش مكتوب؟ نروح العقاب باقر؟ جائزة جائزة ايه. نروح العقاب؟ لا ماكو عقاب. عقاب. لا لا لا. عقاب والله عقاب. لا، لا. هسه مو 30 ثانية، 10 ثواني. ها لو دقيقة. عشرة سهلة. دقيقة. دقيقة؟ دقيقة أكثر من 30 ثانية. لا لا 30. يلا قوم. العقاب مال باخر ايش قد توقف على تدرون انتم الزلمة يبكون. ايش قد توقف على رجلك؟ ايش قد تريد؟ دقيقة، دقيقتين، 30 ثانية، 10 ثواني. 10 ثواني. 10 ثواني؟ يلا اوقف. 10 ثواني؟ ما ادري، انت قول شو تريد؟ 10 ثواني؟ روح، يلا ارفع رجلك. 1 2 3 دي. باقي يريد 10 ثواني يابا. 10 ثواني ايش قد؟ اكثر من 30 ثانية. ليش كذي؟ لا ناقص واحدة اقل. يلا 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 خلصت امشي. عندنا الجولة سادسة. تردين شباب تقولي؟ انا سويت هيك شيء. هاي فضة سوتها هاي. عاشت ايدك. ها هسه شنو؟ جولة سادسة؟ راح نسوي نفسها ام الورقتين، الجائزة وال عقاب. اعطيني فضة شو اسمه؟ زين شكل. glass مال العقاب وينها؟ عقاب شقيتها. لا والله. بدي تجيب لنا ورقة خلينا نسوي بها عقاب. هاي والله. عندنا جائزة وعقاب. فضة شو تقولين ايش تطلع لك؟ اقول هذيني. انا. اسحب انت اول واحد يلا. لا لا انا. خلي باقر، لا تفتحها باقر، اسحبها. يلا. ديرها على الكاميرا. يلا فضة. انا ادري فيها عقاب. يلا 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 يلا. يا جائزة. ماكو شيء. شنو الماكو؟ ابكي. والله كنت ليش ما رجال. تبكي؟ ابكي. لا ماما ابكي. والله انا كنت. كنت على مود يطلع لي العقاب، بس طلع لي جائزة. ها، تعطي الجائزة؟ لا لا، ما تعطي، ما يصير، ما نعطيك، ما نعطيك. هاي الجولة السادسة، مو؟ ايه. خمس جولات فضة فازت، وانت؟ واحد. واحدة. راح شققهن. لا لا، من بعد عندنا بيهن. اقول لك. يلا. يعني قولوا لهم صعدوا لايكات. لايك. لايك، هواي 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 لايك. مراد، انت ناسي شيء؟ عقاب، مو؟ اي، لا، مو عقاب، هسه خلينا نعطي فضة جائزة. كنت نسيت. اخذي هذا. هسه شنو هي جائزة فضة؟ انا بالي، تدرون؟ هذا الجلات. جيلاتين. عادي، مو طيب. بسرعة افتحي واكلي، يلا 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 يلا. هذا شو هذا؟ حاول يفتح لي اياه. فين مال فضة؟ يلا تعالي، قد وين رحت؟ يلا. واحد الفيديوهات الجاية. طيب، اذوقه؟ حامض، مو؟ طيب. زين شباب، 1-1. انا مو افوز الفيديوهات الجاية، ما اطلع اسمي باقر. بالفيديوهات الجاية لو بهذا الفيديو؟ الجاية. بعد ورانا ثلاث جوائز ترى. ان شاء الله هذا بذني. جايزتين جايزتين. جاستين. لك لا. شوف الجبس والحليب وكيكة. ايه، يلا. يعني. هسه نروح للعقاب، العقاب مال باقر الخامس. الخامس. مال الجولة السادسة. السادس. لا، العقاب الخامس مال الجولة السادسة. شنو هسه؟ ايش كم تعمل فريق؟ هم 10. يلا، 10 ثواني. اقف اقف، خلي. يلا بسرعة، واحد، اثنين، ثلاثة. شو احسك راح توقع؟ ها فضل، شكو؟ هاي شو احسك راح توقع؟ انا ما احس. يلا يلا، سوي. شو احسك راح توقع؟ يعني لا تحس، احسن. كذا بيه. يلا هيا، كسر كسر. الجولة سبعة. السابعة. اليوم ماكو. بس طول عمرها 7. انا اليوم حمار، بس كل شيء ماكو، ولا افوز ولا دنيا. يراد لك تدريب، تتدرب على ذني، شو تقول؟ والله ايه. هسه شنو؟ هاي حجر ورقة مقاس، بدون لا جائزة ولا شيء. يلا يلا. يلا، حجر ورقة مقاس، يلا العبوا. مرتين، مو؟ لا، من اول مرة. يلا، ديناتكم ديناتكم. ورقة مقاس. يلا عيد. سلم سلم سلم. عيد. هلا حبيبي. عيد عيد. هلا هلا. يلا عيد. حجر ورقة مقاس. يلا عيد. حجر ورقة مقص. يلا عيد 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 عيد، بسرعة. حجر ورقة مقص. ماكو اليوم، ماكو اليوم. باقر فاز، اوه، ثاني مرة. بس يلا عادي عادي، لأن أنا أكثر من عنده. ها؟ عادي، لأن أنا أكثر من عنده. ايه، انت اكثر من جيب، عندك. جيب، يلا، ما يوصل لك، ما يوصل لك. جيب. راح اعطيك شيب شيب. شيبس، شيبس. مثل ما أكلت من مالتي، أنا هم آكل من مالتك. شوف، والله أنا اللي أكلتها. يلا العب. أنا تسوي شيبس. عود عود يغورها، عود يغورها، تركت اكثر منك وليك. ها. ترى اثنين، وأنا أكثر من عندك. شباب، الفيديو الجاي افوز. يلا فضل كم دقيقة؟ لا، مو دقيقة. 5 دقايق. لا، ما 5 دقائق. يلا نروح نعقب فضل. افتح شوف، افتح شوف، خلي دخل بالكاميرا. فضل، مدة 10 ثواني. شو انت رافع رجلك؟ يلا يلا، 10 ثواني، 10 ثواني، ما بقى شيء، ما بقى شيء. يلا عيدي، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. 10 ثواني، ما بقى، 7 ثواني، 6 ثواني، يلا عيدي عيدي. لا، ماكو ماكو. شنو ما ماكو؟ عدت، كلهم ما عدتين. يلا يلا، باقي يقول متى هو ما يدري احسن عيدها. لا والله. لا. الثامنة، الثامنة، مو؟ الثامنة صحيح. الجولة شو تقولون؟ حجر ورقة مقص أحسن. حجر ورقة مقص، يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، ابدي. حجرة ورقة مقاس، حجرة ورقة مقاس. اي، فازت فازت فازت، قصتك. يلا هسه شو اعطيك فضة؟ راح اعطيك شيء حلو، شو تقولين؟ حليب. حليب KDD بطعم شنو؟ الفراولة. هسه انت شنو؟ شو تقول؟ لا، ما ابكي. شنو ما تبكي؟ ما ابكي. ابكي. ما ابكي، لا. ابكي. لا، لانهن كلهن مثل مالتي. ايه، نفس لون هاي مالتي. الرحلة. لا، ملابسي حتى وردية. شلونه طيب؟ أحسن. طيب، يستاهل لايك، مو؟ يستاهل لايك، حطوا لايك. وقلب احمر. شنو احنا لا، لا. نسوي شيء؟ ها. بشوف منو. يلا خلينا نروح العقاب باقر. نروح العقاب باقر. اعطيني الحليب، خليه اسده بيه. شركة. باقر العقاب مالته يوقف لمدة 5 دقائق. 15 ثانية. لا، لا، 15 ثانية. لا لا، هواي. 15 ثانية، اقل من اكثر من 10 بشوي. والله يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، روح. تعال، واحد على رجلي. لا، ضل واقف، ضل واقف. خسر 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 خسر. مرة ثانية، مرة يلا. ثانية. اي اي اي، على كيف، على كيف. قوم قوم، يلا، ما نسوي بعد، نسوي ولا ما نسوي؟ يلا، خلنا. يلا عيد. على كيفك، لا تتحرك، وازن روحك حتى ما توقع. ما اقدر. ما بقى شيء. لازم انزل شيء. 10 ثواني، 10 ثواني. لا، هدها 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 المرة. لا لا، لازم انزل. يلا، واحد بعد، يلا خلصت. يلا سمعنا، نروح يا جولة التاسعة والأخيرة، آخر جولة. تفوز تفوز، ما تفوز يا رب يا رب. تتعاقب. دعولي دعولي، خلي افوز. يلا. دعولي. جولة التاسعة والأخيرة. التاسعة والأخيرة. فضل تسوي 8 بيدها هاي. لا. تفوز تفوز، ما تفوز شنو؟ تخسر. إذا شنو؟ هم حجرة ورقة مقص. إذا تفوز أحسن لك. لا لا، هيك هيك. باقر، إذا تفوز أحسن لك، البقاء آخر شيء. طيب. طبقي، ايه طبقي. لا لا. أحسن. حجرة ورقة مقص أحسن. يلا، واحد. الفيديو صار طويل كلش. من مرتين. لا، مرة واحدة، مرة مرة واحدة أحسن. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. يلا. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. عادي. جيبه جيبه، قلت لك افوز، صدق على كلامك وفزت. هاي على اللي هي كلامك وفزت. آخر شيء، شو شوفني إياها؟ هاي اللي هي كاكاو وداخله كاكاو، شلون صار ما ادري. شوف شوف شوف. ويلي، عادي، انت تشرب عصير حليب. اطيب اطيب، مو حليب، تفضل، حليب اطيب. يلا روح، يلا يلا يا بطل، يلا يا اسطوره. تطلع. يلا يا اسطوره، يلا روح. عاش ايدك، يلا نختم، ولهنا وصلنا لنهايه الفيديو. لا تنسون like والاشتراك وفعل جرس التنبيهات حتى نوصلكم كل.